السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في صحة وخير وعافية. النهاردة معانا السبانخ الجميلة ديت زي ما انتوا شايفينها كده. انا غسلاها كويس ومنضفاها وسبتها في المصفى تصفي ميتها خالص. هنروح بقى على البوتاجاز ونبتدي ايه نعملها مع بعض. انا طبعا سلقة اللحمة وموضباها ومحضراها. هخرط بس البصل واحضره كده. هحط البصل على النار زي ما انتم شايفين كده بمعلقتين سمنه بلدي، وهقلبها كويس قوي لحد ما تصفر البصلايه معايا. انا عايزه البصله تصفر بس، انا مش هحمرها، انا هخليها لونها اصفر بس عشان تدي طعم حلو قوي للسبانخ. الفيديو ده يا جماعه للمبتدئين، البنات اللي لسه داخله المطبخ جديد او العرايس اللي لسه داخله المطبخ جديد ومش عارفه اي حاجه عن الطبيخ. فهنسمي بسم الله كده مع بعض وهنبتدي نعمل السبانخ. انا خرطت البصل وحطيت عليه معلقتين سمنه بلدي، وحطيت حته لحمه كده دوش كده سمينه علشان تدي طعم للسبانخ. واول ما بتعمل معايا البصله تصفر هروح حاطه عندي هريسه توم. انا حطاها في علبه في الفريزر، في اي وقت بطلعها زي ما انتم شايفين كده. هريسه التوم ديت يا جماعه عارفين، انا هعمل لكم فيديو ان شاء الله بالهريسه التوم ده. العروش بتاعه التوم مش العروش الخضراء اللي هي الورق الاخضر، لا، اللي هي العرق اللي بيبقى تحت راس التوم على طول. انا بقطعه وبضربه في الكبه بملح وخل و والفلفل الاحمر الهريسه ده زي ما انتم شايفين كده. بخليه في التلاجة، اخلل منه بتنجان، اعمل منه اي حاجه بيبقى جاهز معايا. ده حبه ملح وفلفل، معلقه ملح وفلفل ومكعب مرقه. انا هحطهم علشان اسيح المكعب المرقه ده يسيح من السخونيه. هقلب كويس لحد ما يصفر معايا، وبعد كده هحط الطماطم عليها. انا ضربه الطماطم في الخلاط ومجهزاها علشان ما اطولش بس عليكم في الفيديو. خليكم معايا للنهايه وشوفوا جمال السبانخ عامله ازاي. هنا خلاص التومه اصفرت والبصله اصفرت، هبتدي احط ايه الطماطم بتاعتي. خلاص المكعب المرقه ساح والدنيا بقت حلوه معايا. هحط بقى ايه الطماطم. بسم الله. الطماطم اهي كلها، وهسيبها بقى ايه تاخد كده غلوة حلوة، واروح حاطة إيه حبة شوربة بحتتين لحمة عشان تاخد من دسامة الشوربة واللحمة وتدي طعم حلو للسبانخ. يلا يا بنات يا حلوين، يلي بيحبوا يخشوا المطبخ. في بنات كتير او ما تعرفش تطبخ بس بتحب المطبخ يعني، فبتحب تفهم كل حاجة وتعرف كل حاجة. هنا انا هحط إيه كبشتين شوربة وحتتين لحمة مثلا، او 3 على حسب امكانياتك وميزانيتك انتي. وهتحطيها بقى إيه تاخد غلوة كده مع بعضها. ونروح حاطين بقى بعد كده السبانخ. كده خلاص خدت غلوة بالشوربة. هحط بقى السبانخ واقلبها كويس قوي واغطي عليها واسيبها تاخد غلوة تاني بالسبانخ. معايا السبانخ هنا مغسولة ومتنشفة كويس من المية، مصفيها كويس قوي. احطها كده حبة حبة كده، اقلبها علشان السبانخ ما تبقاش هايشة قوي في الحلة وتعلي تبقى عالية في الحلة معايا. هعمل ايه بقى؟ هحط حبة حبة كده واقلب، احط حبة حبة واقلب لحد السبانخ كلها ما احطها. انا هعمل نص كيلو بس وهشيل النص كيلو التاني. انا جايبة كيلو سبانخ وحزمة كزبرة، حزمتين كزبرة وحزمة واحدة شبت. شبت يا جماعة مش بقدونس، حزمتين كزبرة وحزمة واحدة شبت. بس انا بحب الكزبرة اكتر من الشبت في السبانخ، لان الكزبرة بتدي طعم وريحة حلوة قوي وبتعلي التست بتاع السبانخ. طبعا السبانخ احنا عارفين ان هي فيتامينات ومعادن وكلها حديد. طبعا مغذية للاطفال وللكبار كل سن يعني. فاحنا هنعملها الكيلو. انا قسمته، عملت نص كيلو النهاردة والنص كيلو التاني حطيته في كيس في قلب الفريزر
اطلعه في وقت تاني يبقى جاهز معايا ومغسول ومتنضف ومتنشف، وهطلعه يبقى جاهز على طول على الطبيخ. مش هعمله فيه اي حاجة، انا زي ما هو كده هحطه في قلب الكيس، هغطي الحلة واسيبها بقى تعيش حياتها، واحط بقى بقية السبانخ ديت في الكيس بتاعها، واشيله في قلب الفريزر. زي ما انتوا شايفين كده انا حطيته في قلب الكيس وربطته كويس، ما خليتش فيه هوا، وافضيه من الهوا بتاعه زي ما انتوا شايفين، وهحطه في الفريزر. هنا السبانخ بتاعتي جهزت. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله جميلة ولونها حلو قوي قوي قوي. الطماطم بتاعتها كتيرة كمان. وادي الرز بشعرية جنبها، وبألف هنا وشفا. وما تنسونيش بقى يا جماعة في لايكات كتير كتير. وياريت تفعيل الجرس لو اول مرة تشوفوا قناتي، تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة وتعلوا اللايكات عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم في الله، واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة حبايب قلبي.